هلا في remarque l'image inverse d'un compact par une fonction continue n'est pas nécessairement compact. هلا انا اذا عندي compact الايماج تبعتها بتطلع compact اذا الاف continue. هلا اذا عندي compact بالاسباس داريفي بارتي compact بالاسباس داريفي وكانت الفونكسيون continue الانفيرس تبعها ما ضروري يكون compact. اكزامبل اذا اخذنا الفونكسيون من r ل r ناتو ميني دو لا ديستانس usuelle والفونكسيون كونستانت كلهم عم يروحوا على الزيرو quel que soit x appartient à r f de x est égal à 0. C'est une fonction constante, c'est une fonction continue. بس إذا بدي شو بقول له أنا السنجلتون زيرو هي بارتي فيرمي بورني ب r معناتها هي كومباكت. سنجلتون زيرو كومباكت والاف كونتيني بس الاف موازن السنجلتون زيرو هي r n'est pas compact. Donc l'inverse d'un compact par une fonction continue n'est pas compact. هذا اكزامبل. هلا هان عم يقول سواء f من e ل f une fonction continue والاو كومباكت اللي بتطلع الاف فيرمي كتير حلوه وكتير بسيطه. قال اذا كانت الاف كونتينيو من كومباكت دون اف تطلع البيتي اف كونتينيو فيرمي. يعني انا بدي اخذ تبعنا فيرمي لازم اخذ بارتي فيرمي من او وبرهن الاف تبعتها هي فيرمي. مثلا خدوا A fermé ب E والE compact يعني الA compact والF continu يعني الF de A compact والF de A continu F de A compact يعني الF de A fermé. خلصت. رح ارجع عيد. عندي الA compact عفوا الA fermé. أنا عندي hypothèse الF من E ل F عندي الE compact والF continu. بدي برهن البيتي F fonction fermée application fermée. شو بعمل؟ باخذ A بارتي فيرمي من او والاو كومباكت يعني بتطلع الا كومباكت. اذا الا كومباكت والاف كونتينيو تطلع الاف دو ا كومباكت. اذا الاف دو ا كومباكت يعني الاف دو ا فيرمي. دونك ليماج دان فيرمي اي فيرمي معناتها الفونكسيون هي فيرمي. هلا هان شو عم يقول باخر وحده؟ عم يقول اذا كانت الاف من او ل اف اذا كانت الاو كومباكت والاف كونتينيو وانجكتيف بتطلع الاف اوميومورفيسم بين الاو والاف دو او بين الاو والايماج تبعته. ليش اخذ الاف من او للاف دو او؟ لانه بهالحاله بتكون الاف مع اياها انجكتيف وبتكون سورجكتيف يعني عم باخذها للاف دو او كل اليمون اي بالاف دو او شكلها اف دو اكس يعني بتكون سورجكتيف يعني بتكون بيجكتيف. صورة الاف من او الاف دو او بيجكتيف والاف كونتينيو واذا الاو كومباكت بتطلع الاف فيرمي يعني صورة بيجكتيف وكونتينيو فيرمي يعني صورة اوميومورف. بيجكتيف وكونتينيو فيرمي يعني هي اوميومورف من ومين؟ ما بين الاو والاف يعني ما ضروري تكون سوجكتيف بين الاو والاف دو او. طيب هلا هان بدنا نبرهن انه لام قال اذا كانت الا بارتي بورني بار بتطلع الانف والسوب موجودين بالاديرونس. اوكي قال اذا كانت الا هي بارتي اذا كانت الا بارتي بورني السوب والانف تبعها موجود بيكون بايش؟ بالاديرونس. انا ما حعمل هالبروف هيدي بدي اعملها هونيك اعملها على صفحه بيضاء. بتعرفوا ليش؟ لانه ان شاء الله يكون الخط منيح. هذه اللام لام الداش هذه لام 3 غير اللون اسود احسن. لام ايش 3 عندي A جزء من R وعندي الA بورني. بدي برهن انه السوب للA والأنف للA appartient على الأبر. اوكي بدي برهنها موجودة بالأبر. انا بدي برهن وحدة منهم بروف. بدي برهن وحدة منهم كيف بدي برهنها؟ كيف برهن انه موجودة؟ لكن محيتهم كلهم يا الله بسم الله ما أنا مشكلة. بدي برهن وحدة منهم مثلا افترضوا بيتي ام
égale 1 A. نحسن مكتوب كل مرة 1 A. بدي أقوله démontrer que petit m appartient على الآبار. كيف بدي برهن إنها موجودة بالآبار؟ كيف بدي برهن موجودة بالآبار؟ بدي أخذ السوا ما هيك؟ سوا V appartient H على V de M. Alors il existe ρ أكبر من 0 بشكل la boule de centre H de centre M de rayon ρ inclus بالفي. من هي البول؟ alors ايش البول؟ هي 1 moins ρ وهي 1 plus ρ inclus dans في. انا لازم برهن في انتر ا ديفيرون دو فيد. كيف برهنوا ام موجوده بالابار اي فوزيناج للبيتي ام انتر ا ديفيرون دو فيد. طيب انا ايش معي الام بلس رو اور عندي الام بلس رو اكبر ستريكتومون من ام، يعني الور الام بلس رو نون مينورون، يعني مانا مينورون de A. ليش؟ لأنه البيتي M c'est le plus grand مينورون. ايش البون supérieur؟ يعني إذا بدي أكتبها كار بيتي M هي ايش؟ plus grand مينورون de A. ماشي؟ طيب ايش معنات M plus رو non مينورون؟ donc il existe ايش؟ A appartient على A. ايش معنات مانا مينورون؟ بشكل ال A شبهها أصغر من مين؟ من M plus رو. ايش معنات إذا مينورون يعني الام بلس، يعني إذا عندي عدد مينورين أصغر منهم كلهم، مانا مينورون في إليمون من الأ أصغر منه. طيب ايش معنات أ أصغر من ام بلس رو؟ et on a ايش؟ الأ هي ايش؟ أكبر أو بتساوي ام، لأنه الام هي مينورون للأ. دونك صورة البيتي أ وين موجودة؟ صورت موجودة بالام مورو ام بلس رو اللي هي شو بتساوي؟ ب ام رو. alors طيب ا موجود، يعني صورة البي ام رو انتر ا ديفيرون دو فيد، يعني صورة الفي انتر ا ديفيرون دو فيد et c'est qu'il fallait démontrer. ماشي؟ هذا بيعطيني انه هيك. اوكي دونك فوالا خدنا فوازيناج للام، معناتها في بول بقلبها كيف شكلها ام مرو ام بلس رو، بما انه الام هي البورن انفيريور، معناتها البورن انفيريور سي لو بلو غران مينورون، والام بلس رو اكبر منها، معناتها ام بلس رو مانا مينورون. معناتها مانا مينورون يعني في إليمون من الانسومبل اصغر منه، إليمون من الانسومبل اصغر منه، والام اصغر من الا، لان الام هي البورن انفيريور للغران ا، يعني صورة الأ بين الأم والأم بلس رو، يعني صورة بين الأم ومرو أم بلس رو، يعني صورة موجودة بالانترسكسيون. وهان دو ميم pour le borne supérieur. ok صار de même pour le borne supérieur. ماشي؟ طيب هلا هان في ريمارك كمان، حبلش بريمارك مشان قبل ما اعمل البروبوزيسيون 3 1 شو بتقول الريمارك؟ بس هيك مثل رابيل او شيء. ايش الريمارك؟ مثلا اذا سألت سؤال، اذا قلت لكم ايش معنات عندي f من x dans ايش dans r، وعندي x هي جزء من الاسباس e. انتم بيقولوا ايش معنات هذه الكلمه؟ que ça veut dire f؟ ايش معنات f borné sur x؟ ايش معنات f borné sur x؟ معناتها ال f de x شبهها borné.
معناتها الإيماج تبعتها بورني. النقطة الثانية إيش معنات اف atteint، معنات اف atteint سي بار sur x. معنات atteint سي بار، إيش معناتها هيدي الجملة؟ معناتها il existe petit a petit b appartient à x tel que ايش؟ tel que f de a égale 1 f على x اللي هي البيتي m، والf de b بتساوي سوب f على x اللي هي مين هي؟ اللي هي جران m. ماشي؟ هدا بدي استعملهم هلا بالبروف الثاني. كيف بدي يدير اف بورني وقت ما قلت مونتري كو اف بورني اذا كانت من انسامبل لوين؟ لار، معناتها الايماج تبعتها بورني بي ار. بنعرف شو معنات بورني بي ار، بارتي بورني بي ار يعني في إليمون اصغر منهم كلهم، في إليمون اكبر منهم كلهم. بنعرفها كلمه بورني. طيب شو معنات اتان سي بار؟ كلمه اتان سي بار يعني اذا كانت هي بورني عندي البيتي ام والجران ام اكزيست. اتان سي بار يعني البيتي ام جايه من نقطه والجران ام جاي من نقطة. ايش معنى جاي من نقطة؟ يعني il existe AB بشكل f de a égale petit m والf de b égale grand m. يعني ال f de a égale borne inférieure والf de b هي البورن supérieure. اوكي؟ هيدي بدي اياها لاني بدي استعملهم هلا بعد شوية. طيب وين بدي استعملهم هدول؟ بدي استعملهم ها هلا proposition 3.1. شو بتقول proposition 3.1؟ قال soit f من e r une fonction continue d'un espace métrique e dans la droite numérique r. انتبهوا كتير بنستعملوا بالتي هذا. عندي f application من e dans r continue r muni de la distance usuelle وعندي k partie من e compact. Alors on a f borné sur k et atteint ses bornes. يعني on a f de k est borné dans R و f atteint ses bornes sur k. اوكي دونك مجرد ما يكون عندي فونكسيون من اسباس كومباكت دون R او من بارتي او هي من اسباس كيلكونك دون ار كونتينيو وعندي بارتي كومباكت بي او، معناتها صورة الاف بورني على كا واتان سي بار. يعني الاف دو كا هي بورني بي ار وفيني لاقي نقطتين بقلب الكا بشكل الايماجات تبعتهم هي البون سوبيريور وهي البون انفيريور دو اف على كا. كيف بدي برهنها؟ طيب بقول له انا الكا كومباكت، بقول له ايه؟ طيب اذا الكا كومباكت يعني الاف دو كا شبهها، معناتها الاف دو كا كومباكت بي ار. طيب اذا كانت الاف دو كا انتبهوا كومباكت بي ار يعني الاف دو كا بي ار هي بارتي فيرمي وبورني. هلا صورة الاف دو كا بورني برهنا اول نقطة ومعي الاف دو كا كمان فيرمي. هلا بما انه الاف دو كا هي بورني يعني البورن تبعونا لك صورة البورن تبعونا وين موجودين؟ بالاف دو كا بار. طيب الاف دو كا بار البورن تبعونا الاف دو كا بار بتساوي الاف دو كا لانه الاف دو كا فيرمي. طيب صورة البورن سوبيريور والبورن انفيريور وين موجودين؟ صاروا موجودين بالاش بالاف دو كا. تعرف معنات موجودين بالاف دو كا؟ يعني البورن انفيريور بيساوي اف دو نقطة بقلب الكا والبورن سوبيريور بيساوي اف دو نقطة بقلب الكا. دونك سي كيل فالي ديمونتري. دونك صورة الاف بما انه الاف دو كا كومباكت يعني صورة بورني، بما انه صورة بورني يعني السوب تبعها والاف تبعها اكزيست. وين موجودين دابري لو لام؟ موجودين بالاف دو كا بار، بس الاف دو كا بار بتساوي الاف دو كا لانه الاف دو كا فيرمي. دونك صورة الاف دو كا والاف الانف والسوب الهدال وين موجودين؟ بالاف دو كا. اش معنات موجودين بالاف دو كا؟ اش معنات سوب اف دو كا ابارتيان على الاف دو كا؟ يعني بتساوي اف دو ا و ا ابارتيان على كا وهيدي معناتها بتساوي اف دو بي والبي ابارتيان ا كا. يعني انا هان اذا بدكم ان هيك اكتب شوية فيها هان يعني هان إذا هيدي سميته جران ام وهيدي سميته بيتي ام، عندي أنا الجران ام والبيتي ام وين موجودين؟ موجودين بالاف دو كا بار. هذا دابري ايش؟ دابري التروا ام. بس هيدي شو بتساوي؟ هيدي بتساوي الاف دو كا. ليش؟ لأنه الاف دو كا
بورني. ماشي. طيب ايش معنى جران ام ابارتيان على اف دو كا؟ يعني بتساوي اف دو بيتي ا. وايش معنى بيتي ام ابارتيان اي انسي؟ يعني بنفسر ايش معنى جران ام ابارتيان. يعني هذا بيعطينا انه il existe AB appartient à K tel que f de A est égal m de f de K ou f de B est égal sup للf de K. اوكي. هلا ها في عندي التيرم دو هان. ما رح اعمل له البروف تبعه لانه في كونستركسيون لو سويت وعم احاول ابعد عنهم هدول لانه مزعجين شوي عليكم. بس انا كنت اعطيه هذا لو انا كنت عم علم عيدة. هذا بقول ادمتر. بس ما نعرف الانونسي تبعتها. ايش الانونسي تبعتها؟ بيقول سي اف اي اون فونكسيون كونتينيو دان اسباس اذا عندي الاف كونتينيو والاو كومباكت تطلع الاف يونيفورمومون كونتينيو. اي فونكسيون كونتينيو على كومباكت تطلع يونيفورمومون كونتينيو. اذا متذكرين بسنه اولى ما بعرف كانوا اخذتوه ولا ايمو انه كنتوا تحلوا انه كل فونكسيون كونتينيو على سيجمون ا بي بتطلع يونيفورمومون كونتينيو. ليش؟ يعني السيجمون ا بي هو كومباكت وكل فونكسيون كونتينيو على كومباكت هو يونيفورمومون كونتينيو. هيدي البروف تبعتها مزعجه شويه اونلاين مشان هيك ما حبيت اعطيها هالسنه. اوكي. طيب هلا اس علينا هان شغله هان théorème de Tikhonov soit EI compris entre un des espaces métriques non compacts et E c'est le produit de l'EI espace produit. Alors E compact si et seulement si quel que soit I compris entre 1 et M EI est compact. هلا في sens كتير هين. إذا ال E compact وال PRI continu يعني PRI لل E compact. من هي ال PRI لل E هي ال EI et c'est vrai quel que soit I. donc إذا كانت ال E compact وبعرف البروجيكسيون كونتينيو معناتها البي ار اي للاو اللي هي او اي هن كومباكت. هذا هلا برهنا انه الكومباكت بينتقل بالكونتينيتي. عندي الاو كومباكت والبي ار اي كونتينيو يعني بي ار اي للاو كومباكت. من هي بي ار اي للاو؟ هي الاو اي يعني الاو اي صاروا كومباكت. هلا الريسيبروك كم او 1 او 2 كروا هدال ايزومتري على هيدا. بتقوليش في فرق بين هيدي وهيدي. هان في بتقولوا لي في اكولاد. ها ما في ولا اكولاد يعني هان الاليمون تبع x1 x2 xn-1 اكولاد برجع بعمل فيرجول xm هونيك x1 x2 للxm. هلا هان في ايزومتري بتطلع نفس الديستانس ويعني اذا جبتوا السوبر نبيزيتهم. ليش عم يقول هيك؟ عم يقول انا بدي اعمل لك التيرم بور ان ايجال 2. ليش؟ لانه عندي ايزومتري بين هالتنين. يعني مثلا انا اذا عندي E1 و E2 كومباكت قدرت برهن انه E1 كروا E2 كومباكت. هلا E1 كروا E2 كومباكت والE3 كومباكت صرت E1 كروا E2 بارونتيز ضرب E3 كومباكت. طيب هيدي مين هي؟ هيدي كأنها E1 كروا E2 كروا E3 ايزومتري بري صارت هيدي compact ou ainsi de suite. يعني بقول لك par récurrence il suffit de démontrer la propriété pour n égale 2. أنا حوقف هون مشان ما يكون الفيديو كبير.